السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم عرض جديد، محل تجاري للبيع. الناس اللي بغاو يبداو التجارة ديالهم ومحتاجين محل تجاري، الناس اللي باغيين يحطوا غير فلوسهم في واحد المحل تجاري اللي من بعد غادي يجيب لهم ما اكثر، هذه فرصة لا تعوض. محل تجاري جديد ما عمرو ما كان مستعمل من قبل. السيد صالحو، مول المحل صالحو بواحد الصلاح اللي هو زوين moderne، كيف ما غادي تشوفوا معايا صباغه زوينة يعني neutre، يعني لايقة لجميع المشاريع كيف ما بغا يكون نوعهم. المحل فيه هاد الشريجمات للتهويه بطبيعة الحال، ال plafond فيها les spots كيف ما كتشوفوا، مصلوح صلاح زوين moderne. بالنسبة هذا المحل التجاري العلو ديال المحل 5 mètres carrés، بالنسبة للمساحه ديال المحل 37 mètres carrés لان المحل كبير موسع. هذا المحل مسجل محفظ، يعني ما فيه حتى مشاكل، غير شري ودوز نيشان وانت يا حليتي المحل التجاري ديالك. بالنسبة للمحل كاين في منطقة سكنية سميتها مديونه. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا كاين هذا البويب، هذا حمام، من بعد غادي نوريكم الشكل ديالو. هنايا كيف ما قلت لكم منطقة سكنية سميتها مديونه، lotissement سميتها جنان مديونه. بالنسبة للمحل راه كيف ما شفتوا الصلاح، كيف ما قلت لكم راه ما غاديش تحتاجوا انكم تضيفوا ليه شي حاجة من غير. كاين عندنا la cave، la cave راه ما محسوبش على المحل، يعني gratuit، يعني داخل في المحل. غادي نكتشف معكم la cave كي دايرة من الداخل. كيف ما غادي تشوفوا معايا كاينين دريجات اللي غادي يهبطونا la cave على هذا الشكل. الصباغه راه مصبوغ، مصلوح وكل شيء. ما عليكم الا تجيبوا السلعة ديالكم الا كنتو بغيتو تخزنوا السلعة ديالكم في هذا المحل. هذه راه هانتوما كيف ما كتشوفوا la cave راها واسعة، مساحة اللي كنظن كبر من المحل من الفوق. يعني الا شفتوا المحل كيف ما قلت لكم 37 mètres carrés تبارك الله واسع، ولكن انا جاتني la cave وسع اكثر. فيها شريجمات للتهويه، مصلوح تقريبا، يعني ما عليك الا تجيب السلعة ديالك يا اما تخزنها. المهم على حسب نتوما اش من مشروع بغيتو ديروا في هذا المحل. المهم عندكم واحد الاضافة، كاين الناس اللي كيلقاو ديك السده هنا، لا هنا عندكم la cave، cave على قدها، يعني غادي تستغلوها تابعه للمحل ديالكم. يعني الصراحة هذه فرصة واعرة زوينة. بالنسبة لهذا المحل التجاري راه كاين في واحد الشارع اللي هو double voie، منطقة جديدة، مديونه، يعني منطقة جديدة. صراحة المحل التجاري زوين غني عن الوصف. بالنسبة للعماره اللي كاين فيها المحل راه فيها 4 طبقات من الفوق. هنا كيف ما شفتوا غادي نطلعوا غادي نوريكم الحمام اللي كاين في المحل من الداخل، لان قبل راه كنت صورت لكم غير المحل، ولكن كنبان لكم واحد البويب وما وريتكمش شنو الداخل ديالو. هنا الداخل ديال المحل غادي ديال داك الباب غادي تلقاو تواليت او الحمام، يعني اللي يمكن لكم انكم تستغلوه. بالنسبة لهنايا راه غتقدروا انكم تزيدوا ليه الاضاءة على حسب نتوما شنو بغيتو. بالنسبة للمحل ما كاينش وسيط تجاري، يعني غادي نخلي لكم الرقم ديال صاحب هاد المحل التجاري، غتواصلوا معاه مباشرة. غادي نخلي لكم الرقم ديالو في صندوق الوصف او لا غتلقاوه في العنوان. كنتمنى انني نكون عطيتكم جميع المعلومات الخاصة بهذا الفيديو بهذا المحل. اللي بغى يتواصل مع صاحب المحل كيف ما قلت لكم المزيد من المعلومات، او لا اللي بغى يعرف الثمن يتواصل مع صاحب المحل، راه النمرة ديالو غادي تكون في صندوق الوصف. باش ما نطولش عليكم الفيديو، الناس اللي بغاو يتواصلوا معايا، بغاو يبيعوا دار، فيلا، ارض، اي حاجة بغيتو تبيعوها وما عرفتوش طريقه التواصل، هذه القناة ديالي TV Oui Secret، غادي تخليو لي commentaire، غنتواصل معكم بطبيعة الحال، او لا انا غادي نخلي لكم النمرة ديالي او لا الرقم ديال الهاتف ديالي، تواصلوا معايا على الخاص عبر الواتساب بطبيعة الحال. وطريقه راه سهلة، وانا غادي نوريكم الطريقة كيفاش انني نتواصل معكم، ما كاين حتى مشكل. مرحبا بكم، هذه قناتكم، نتمنى انني نكون فدتكم. ما بقى لي الا نقول لكم الى اللقاء، السلام عليكم، الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.